بعد ما توصل هنا مطار الدوحة تجي هنا تأخذ شريحة في تطبيق الهيا، يدوك شريحة مجانية تستخدمها. شوفوا ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طبعا جينا واخذنا اخذنا الشرائح ودحين اخذين الباص ان شاء الله، متجهين ان شاء الله على ايش؟ على الملعب ان شاء الله. هذا مطار، هذا مو مطار حمد، هذا المطار الثاني، مطار الدوحه. في رحله تنزل هنا، في رحله تنزل هنا. وصلنا هنا ما شاء الله، هناك في خيمه قطريه. دحين ان شاء الله حنروح على الملعب ان شاء الله ان شاء الله. نجي نتقهوى عند الاخوان القطريين. جينا هنا، في هنا خيمة يضيفوك القهوة والتمر ما شاء الله. القعدة الحلوة، خيمة كده بدوية يعني جميلة. بعدين تجي هنا تاخذ هذه الباصات، اخذها على كلامهم، يديك على سوق واقف، من سوق واقف ممكن من هناك تروح على الملعب اليسير. هذا الملعب، هذا المطار. تاخذ الباص من المطار الى هنا، مشوار تقريبا ثلث ساعة مجانية طبعا، كلها بالتطبيق تاخذها ويجيبك هنا. دحين هذا سوق واقف، من سوق واقف ممكن ناخذ مترو ونروح على الملعب طوالي. هذا سوق واقف، سوق واقف في قطر. طبعا دحين صار اشهر على العالم بسبب كاس العالم، سوق يعني قديم بس يعني نظيف مرتب زي ما انتم شايفين. فيل ودحين احنا دوبنا جينا على المطار واخذنا باصات، جينا هنا على سوق واقف باخذ جوله يعني من سوق واقف. من هنا ممكن تروح الملعب، تروح هنا على العموم. هذا سوق واقف، سبحان الله الاجواء كأنك في السعودية. الجو والعالم والناس والأشكال كلها. طبعا هنا دحين أجواء جميلة عشان أجواء كأس العالم، في جماهير من كل الدول، في محلات ذهب ما شاء الله كثيرة. حاليا وقت صلاة العشاء. الحقيقة الشيء الجميل انهم يقولوا غيروا كل المؤذنين باصوات جميلة جدا، يعني زي ما نقول دعاية ناعمة للاسلام، جزاهم الله الف خير. وهذه الباصات هنا طبعا لا شك انه دحين فرصة كبيرة يعني نوري العالم ثقافتنا وديننا وكيف انه الدين هذا دين تسامح. هذا المسجد وهذه الباصات، هذه الباصات توصلك لغاية هنا سوق واقف. وطبعا مركز يعني جنبه فنادق ومطاعم اكيد طبعا. المهم هذا في البلد اللي هو حقت قطر. هناك الداون تاون. بعدين لو توصل هنا ممكن تاخذ شوف باص، شوف مكتوب لك مطار مباراة السعودية والمكسيك، باص مجاني لغاية المطار. أنا باص اللي هياخذنا على الوشيل ستاديوم كله مجاني. هذا الباص آخر شيء وصلنا هنا على الملعب. هنا منطقة البوليفارد، شوف كيف ما شاء الله منطقة حلوة وحية وعالم وبشر ما شاء الله. لا بد إلا بالله. البوليفارد